أهلا بحضراتكم. على مر التاريخ حضراتكم المثقفين أو الشعراء أو أصحاب الفكر بيرتبطوا بالحكام يعني في سنة 900 يعني في أيام حكم كفور الإخشيدي اللي تولى مصر، حكم مصر تقريبا في 946، يا رب أكون بقول التاريخ صح. وكفور الإخشيدي على فكرة ده كان أثيوبي عبد، وكان أسود اللون، بس كان حاكم مصر. فكان حصل زلزال أيام حكم الإخشيدي لمصر. فطبعا على عد التملق كان المتنبي ده مبدع عبقري، حب يتملق للكفور الإخشيدي وقال له ما زلزلت مصر عن كيد ألم بها، وإنما رقصت من عدلكم ضربة. شفتوا حضراتكم يعني مدى الإبداع، يعني بيقول له إيه؟ ما زلزلت مصر عن كيد ألم بها ولكنها رقصت من عدلكم ضربة. ده المتنبي حضراتكم بيقول كفور الإخشيدي. ده كفور الإخشيدي ده كانت حالته بلد، كان عبد من اثيوبيا، وكان عفوا في اللفظ كان خصي، لانه كان بيغسل العبيد زي الحيوانات، وكان منظره، وكان شغال في مزيتها، وكانت حالته بلد، لكن كان حاكم مصر. المتنبي قال له كده: ما زلزلت مصر عن كيد ألم بها ولكن رقصت من عدلكم ضربة. لما كفور الإخشيدي بقى ما وفقش معاه، ابتدى المتنبي كصاحب فكر وراجل شاعر لا يشق له غبار. المتنبي ده متنبي هو قال: إن قلت شعرا أصبح الدهر منشدا، وما الشعر إلا من رواة قصائدي، إن قلت شعرا أصبح الدهر منشدا. ده اللي بيقوله المتنبي. فلما كفور الإخشيدي حضراتكم ما أغدقش عليه أو ما أنعمش عليه يمكن بشكل كويس، رجع برضه قال هجا كفور الإخشيدي نفس الشاعر: قال: لا تشتري العبد إلا والعصا معه، إن العبيد لأنجاس مناجيد. حضراتكم يعني، فحضراتكم دي مدخل حضراتكم ان في بعض المثقفين يعني او اصحاب الفكر ممكن حضراتكم يشوفوا حاجات او يصحى ضميرهم في الاخر ويبتدوا يتكلموا كلام يمس الناس. وده اللي حصل مع استاذنا الكبير ابراهيم عيسى. انا مش اقصد المقارنه، لكن فجاه لقينا ابراهيم عيسى بيتكلم كلام صراحه كانه عايش مع الناس، بيتكلم كلام حضراتكم كانه جوه الشارع، بيتكلم كلام كانه على لسان الناس اللي عايشاه. لان الناس دلوقتي بتعاني من ارتفاع الاسعار، والناس بتعاني من القرارات اللي هي تحس انها مش مدروسه. فالاستاذ ابراهيم عيسى بصراحه اتكلم كلام كانه عايز، بس اتاخر شويه، يعني ان الوضع بصراحه اصبح مرعب، والاسعار اصبحت شديده على الناس مش قادره تعيش. الوضع اصبح فوق طاقة البني آدمين. يعني الشعب المصري تحمل ما لا يتحمله أحد. نسأل الله سبحانه وتعالى إن ربنا سبحانه وتعالى يغير حال الشعب المصري للأحسن والأفضل، ويخفف عنهم هذه الأعباء. من ضمن الكلام اللي قاله الأستاذ إبراهيم عيسى إن الشعب عايز استقرار، ودي حقيقة. هي إن الشعب عايز استقرار، لكن قرارات الحكومة أو قرارات السياسات اللي ماشية مش بتدعي للاستقرار خالص، بتدعي إلى زعزعة الأسرة والأمن الاجتماعي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ربنا يجعل من مصر مقر استقرار لكل أهلها، ويبعد عنها الغيم والضيم. وفقنا الله لما فيه الخير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.